السلام عليكم. وسائل إعلام إيرانية سمع صوت صافرات إنذار غربي طهران. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. أفادت مواقع إخبارية إيرانية غير رسمية اليوم السبت بأن صافرات الإنذار دوت لفترة في غرب العاصمة الإيرانية طهران. ونقلت وكالة سيباه نيوز المقربة من الحرس الثوري الإيراني وبعض المواقع الأخرى غير الرسمية عن بعض النشطاء الإيرانيين على وسائل التواصل الاجتماعي قولهم بأن أصوات صافرات الإنذار دوت غربي طهران لعدة دقائق دون معرفة سبب وراء ذلك. ولفتت الوكالة إلى أن بعضا منهم لم يسمع صافرات الإنذار تلك في العاصمة طهران منذ زمن بعيد. في الأخير، إذا كنتم من المهتمين بهذه النوعية من الأخبار لا تنسوا الاشتراك لتتواصلوا بالجديد، وشكرا.